فدوى قلبك حبيبي. يعني عادل لذيذ عمي، يعني الفنان عادل المهندس وين حتى يموت عليه. واحنا الغالي واحنا الطاولة الذهبية وعين بطايه وعين على عمور الغالي وعين عون البطاوي وعين الغوالي. شلعوا طلعوا الكل موجودين. مردود عم الطاولة الذهبية وباسم العشيرة هي عمار ورودي وعماد الغالي العمدة حبيبي وجوني حبيبي. نعم عمي، احلى طاولة ذهبية هذا والعلم جوني هذا، يعني العلم عمي، يعني الشباب الطيبة، يعني سافيو، يعني سيوفي، يعني سافيو، يعني شنو، يعني الكرم والطيبه عمي، يعني شلعوا يعني طلعوا وعيونك حبيبي. يا بعد صاحب الطلاق اصبح ضواي ومن طحت قدامه قامت غيرته هيك حسبي نجمات السماي ومن رجال العاص قامت غيرته عيوني اذا ما شافته تفتر وراه، يعني تعمى عيوني اذا ما شافته. مرة يمت مرضت، مرة يمت مرضت وقت الهواي بعيونه سالا مو عارف من قصته، من طف البيت يصيح اخته تعاي هذا اخوك ابن امك ما جاب. هاي هاي لا تلون تبي. لك وحق العين ثم اللام، وحق العين ثم اللام العليا عليا كل شيء. اشكي الحلقة شوف. وحق العين ثم اللام العليا وحق العين. باليابة عمي احلى ابو ياسر واحلى ياسر وعين ابو ياسر ويد الغالي. الله السيف يتكلم الناس تتألم عني، يعني العادل اللي العلم سنان الزين وطاولة الذهبية وعيون الزين وعيون عمار البيضاني العزي هذا ومع الصبار صبر وين الصبار؟ الله لك وشفاي وعيون وبعد وحده الصبار.